السلام عليكم، شلونكم شباب؟ طبعا رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا صار يوم من منزل هالطيور، لان قلت لكم كان الطيور مريضة تعرفون انتم. و... وامس نزلت مقطع مال بيس مال موبايل. طبعا اليوم الحمد لله والشكر شفت الطيور شوية زينة صايرة، قلت خليني انزل لكم مقطع شوية تونسون عليه. المهم اخيرا اليوم بعد معاناة دامت تقريبا سنة كاملة لا مو سنة، عندي اثنين فهلني. جبت من هذا واحد، هذا فحل جبته هو واخوه. بقى عندي تقريب، المهم بقى عندي تقريبا صار من 4 شهور 3 شهور ما يزوجن يا ولد. دبيت النثاية ما يزوجن. المهم اخير شي طقت روحي، انطيتهن جنيح. اول ما انطيتهن جنيح واحد اخذ له يومين وشرد، وبقى اخوه همين يفتر يروح هيك ويرجع، هذا يروح هيك ويرجع. فقلت انا على اليمن مضيعه، هلا اقصه. المهم قصيته، ف انطيته جنح مره ثانيه. هسه انطيته نسل، شوفوا نسله اذا واضح، يعني يريد يطير، يجوز هيك عاوزه بعد اسبوع يطير. المهم ما يزوج، مليت من عده. عندي هاي الطيره، هاي اللي بصفه كانت متزوجة، فما تفحتها قبل هيك 4 أيام مدري 5. المهم مصورها أنا من ماتت قلت لكم. فاليوم لقيتها مطورد عليها ومزوج الحمد لله والشكر. هاي تمكتهن، لأن هذا شوي نحس، إذا ما يزوج الأحمر يشرد، خاصة هاي الفترة. إذا ما يزوج يا ولد يشرد. فالحمد لله والشكر الزواج عندي ذني الحمد لله ردن شوية، صارن زينة. صارهن أسبوع ذني، أول ما تمرضن ذنب بالطيور، بس زين اليوم نعمة، صحتهن تقريبا تمام ما بيها شيء الحمد لله والشكر. فأنا هسه رايد أجيب طيور، بس متعطل. ليش؟ لأن ما أقدر هسه أدب، لأن الطيور شوية مرضى. أريد أفد نوم كنت صحتها تصير 100 على 100 ألا أقدر أجيب، لأن ما أقدر أجيب طيور وهي طيور مرضى. لأن تعرفون إذا أجيب طيور وطيور مرضى تتمرض الطيور. فأنا هاي الواقف عندي، المشكلة هاي الواقفة عندي، ما اقدر نخليها كم يوم. بركة الله يتحسن الطيور صحتها تصير زينة. بعد اريد اكثر كون 100% صحتها جيدة الا اقدر اذب طيور وياهن. وان شاء الله راح اذب لي فد 15 كون حلوات رسم شلون هذا الفحل ونتيجة ان شاء الله. طبعا كنت صعد فوق السطح، سوني جيت الجو للطيور، لقيت هنا جاي سبحان هنا مرتاحات شوية، لقيتني سبحان هم زين احسن لي. المهم فجيت لقيت ابنهن ذاكل بالحله، لقيته جوا. ربك لحقت عليه، لقيت الباب نسيته مفتوح انا وطلعت صعدت فوق. فالبزون جيت لقيته يريد ياكله. ربك باللحظات الاخيره خطيه لقيته هنا هم زين ما ماكله لو باقي. طبعا صلوات على محمد. شوف شلون صاير لك يخبل كلش حلو. يلا ارجع لو ما ملحق عليك دقيقه واحده كانت هسه ماكول.